السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احبابي، رجعت معكم اليوم فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى من الله يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، اللي هو عصير ديال الحامض وكيفية تخزين الحامض لمدة طويلة مع مركز ديال الحامض. ونبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. كما كتشوفوا معايا انا هنا في الصورة عندي هنا الحامض. انا هنا عندي كيلو ديال الحامض، باش ما نكذبش عليكم كيلو شي 2 حبات ولا 3 زايدين ديال الحامض. غسلته نشفته، دابا كنقيه. نقيته ها هو كما كتشوفوا معايا، كنحيد له عادك الجلده الخضراء، ما كنحيدلوش الجلدات يعني كامل. نقيته حيدت له هذاك البيوضيه، يعني هذاك ما كنعملهاش، هذيك الجلده الخضراء هي اللي كنحيدها، اما البيوضيه هذيك كنلوحها، كنقشرو وكنلوحها. ها هي كما كتشوفوا معايا. من بعد ما قطعته كامل، انا كنوريكم هنا في الصوره كيفاش كنقطعو. كنقيه الجلده الحمراء، البيضاء الخضراء كنحتفظ بها، وديك البيضه اللي هي مره كنرميها. هنا كنقشرو، ها هو كيفاش كيتقشر معايا. دابا نقطعو الى مربعات، يعني نقطعوه على 2 ولا على 3. نحيدوا له العظم، ضروري نحيدوا له العظم لان كيمرر لنا. ها هو معايا، ضروري حيدوا العظام وحيدوا داك الخيوط اللي كيكونوا في الوسط، حيدوهم. اما الجلده اللي كتكون تحت الخضراء ما كنحتفظوش بها، كنرميوها. كتشوفوا معايا. ها هو دابا نعملوه في كامله داك القشور ديال الحامض. وديك الحامض ديما كنقول لكم القشور الخضر كنحتفظوا بهم، والقشره البيضاء اللي كتكون تحت هذيك كنرميوها، يعني كنخليو عين اللوب ديال الحامض وديك القشره الخضراء اللي كتشوفوها معايا في ديك، يعني الحامضه المقطع اللي كنت كنقطع فيه ما بقاليش. كما كتشوفوا معايا، يعني قشرت، ديت عادك القشره الرقيقه الخضراء د الحامض. هنا عملته في الكامله ولا في الطنجره كل واحد. والحامض ديما كنقول لكم استعملوا على حسب الكميه، 2 كيلو ولا 3 ولا 4، يعني على حسب. انا هنا عندي كيلو د الحامض زايد واحد 3 الحبات، 3 الحبات زايد. كما كتشوفوا العظام ضروري نحيدوه لان كيمرر لنا. عندي معاه نص كيلو ديال السكر، راه عندي معبور تما نص كيلو ديال السكر غنضيفو له. عندي كاس ديال العنبه د الماء، انا ضفت ديك كاس العنبه ونص كيلو ديال السكر. غنخلطو وعنبيتو ليله كامله، يعني اما تعملوا هذه المرحله عملوها في الصباح ولا عملوها بالليل. كما كتشوفوا معايا، ها هو بالصباح الغديه الصباح ملي نوض، ها هو شو كي لقيتو، يعني ديك السكر داب، ديك الحامض طلق الماء. ها هو كيفاش هذه معايا. من بعد سلقته طيبته لمده 10 دقائق. ها هو شوفوا، ها هو الربو باقي طالع منه من بعد ما طيبته. ها هو طحنته في مونينكس، يعني طحين عادي في مونينكس حتى برد. دابا كنصفيه. ها هو ملي كنصفيه ضروري خصو يتصفى باش تحيدوا ديك الجلوف وديك الخيوط وداك الشيء. ها هو العصير ديالي مركز ديالي خاطر، يعني هاد الكميه هذا احنا نستعملوا به مركز اللي نحتفظوا به في الثلاجه في الكونجيلاتور مده طويله فوقاش ما بغيناه. ها هو دابا كنجيب كاس ديال المركز، هذاك عندي كاس ديال المركز، غنضيفوه في الغرف وغنزيد عليه الماء. يعني كتبقى انا في هذا الغرف زدت 3 ديال الكيسان د الماء، وانتم كتضيفوا الكميه يعني على حسب الاشخاص، واش 2 كيسان ولا، يعني كتشوفوا عندكم ميزانكم. الحلاوه كذلك، بغيتوا تضيفوا السكر ضيفوه، بغيتوا تضيفوا حتى كاس ديال الحليب، هاد كتضيفوا كاس ديال المركز وكاس ديال الحليب وكتضيفوا الماء، ولكن ما تعملوش خفيف باش ما يجيش شورورو، يجي خاطر وكيجي ثقيل وكيجي بنين وكيجي لذيذ. وبغيتوا حتى الحلاوه زيدوا السكر على داك نص كيلو الا جاكم. هو العصير ديالي من بعد ما وجدته جا رائع. تيقوني كيجي غزال. والكميه اللي بقات كتقسموها، ديما كنقول لكم على حسب الافراد، قسموها وحيدوه في الثلاجه، كاس ولا 2 كيسان، يعني على حسب الاشخاص نتوما شحال بيكم وكتحيدوها. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى الله يعجبكم ومع السلامه.